الوغ دابا كندير الدرس ديال الهندسه الفضائيه بارتي ديال المعادلات ديكارتيه. المعادلات ديكارتيه كيفاش كنصايبوها وهكا، وهي سهله بزاف. الوغ اهم حاجه كنحتاجو هي او المتجهه المنظميه للمعادلات الديكارتيه، وكنحتاجو نقطه من المعادله نسميوها اس. داكوغ. الوغ كتكون عندنا او متجهه او فيها ا بي سي، ونقطه ا فيها x y z prime. سي بون. الوغ المعادله الديكارتيه كيفاش كنديرو ا و بي و سي، كناخدوهم تنديرو ا اكس زائد بي y زائد سي اللي هي سي ديال او زد زائد دي كتساوي زيرو. كيفاش كنديرو تحديد دي؟ لتحديد دي هي كنشدو كنعوضو لنعوض كل من x بريم و y بريم و z بريم كنعوضوها في هاد x و y و z، وكيولي عندنا المجهول الوحيد هو d. الوغ كتولي ax بريم زائد by بريم زائد c z بريم زائد d كتساوي زيرو. الوغ كيولي هذا عندنا عدد وهذا عدد وهذا عدد، وكيولي المجهول عندنا هو d. و سي بون. هذا كيكون كنحولوه بحال المعادله، كنحولوه للجهه البارتي الثانيه باش نحدو العدد d. سي بون. نديرو مثال. المثال ديال المعادله الديكارتيه هو كتكون عندنا او فيها باغ اكزومبل جوج ناقص واحد صفر، و ا عندنا فيها جوج تلاتة خمسة. حنا درنا غير اكزومبل باش نشوف. الوغ كنديرو جوج اكس ناقص واحد y زائد صفر زد زائد دي كتساوي زيرو. الوغ قلنا اكس و y و z غنعوضوها ب ا. الوغ جوج في جوج ناقص واحد في تلاتة زائد صفر في خمسة زائد دي كتساوي زيرو. الوغ هنا عندنا ربعة ناقص تلاتة زائد دي كتساوي زيرو. الوغ دي كتساوي هنا عندنا هي واحد إلا جات في بارتي الثانية كتولي ناقص واحد. الوغ المعادلة كتولي عندنا هي جوج إكس ناقص y ناقص واحد كتساوي زيرو. وهذه هي مثال ديال المعادلة الديكارتية. سي بون. سي بون. دابا غادي نقدروا نديرو المعادلة البارامترية. الوغ كيفاش شنو تنحتاجو فيها؟ بيان سور كنحتاجو فيها متجهة هذه متجهة موجهة وكنبغيو حتى هي نقطة تكون من المعادلة البارامترية نسميوها بي. الوغ شنو غادي نديرو دابا؟ اول حاجه كنشدو كتكون عندنا في فيها ا بي سي و ا فيها اكس بريم y بريم z بريم. سي بون. الوغ كنديرو x ناقص x بريم y ناقص y بريم z ناقص z بريم. x ناقص x بريم y ناقص y بريم et z ناقص z بريم. الوغ كلشي كيساوي at. الوغ هي الافصول ديال المتجهه v المتجهه الموجهه bt تساوي ct. الوغ كنخليو لي x و y و z المجاهيل. دابا كنحطو x و y و z كتساوي هذا كان ناقص يولي زائد. الوغ x بريم زائد at y بريم زائد bt z بريم زائد ct. الوغ هذه هي المعادله البارامتريه
هاد الشيء اللي كنحتاجو فيها. نديرو مثال ديال المعادله البارامتريه. مثال المعادله البارامتريه الوغ اش نديرو؟ في فيها 1 2 3 و ا فيها ناقص 1 2 اي 1. الوغ هنايا غادي نديرو x ناقص 1 y ناقص باردون x ناقص 1 الوغ هي زائد 1 y ناقص 2 و z ناقص 1. اش كتساوي لينا؟ 1 تي 2 تي اي 3 تي. الوغ x كتساوي تي ناقص 1 y تتساوي 2 تي بلس 2 اي z كتساوي 3 تي بلس 1. الوغ هذه المعادله البارامتريه هادو هما اللي هنا وهادو هما اللي هنا. الوغ بحال قلتي كتقلبهم نديروهم. الوغ x كتساوي ناقص 1 زائد تي y تتساوي 2 زائد 2 تي اي z كتساوي 1 زائد 3 تي. اي فوالا هذا الدرس ديال المعادله الديكارتيه راه ديتايي فيه تمرين، وهذا الدرس ديال المعادله البارامتريه وديتايي وفيه. اي بون كوراج.